من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. حياة طيبة فوق الأرض، وحياة طيبة تحت الأرض، وحياة طيبة يوم العرض. إن الأبرار لفي نعيم. يقول شيخ الإسلام إن الأبرار لفي نعيم في الدنيا، ونعيم في قبورهم، ونعيم يوم العرض على الله عز وجل عندما يدخلون جنات النعيم. يا أخواني، يقول شيخ الإسلام إن في الدنيا جنة من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة. ما هي هذه الجنة التي في الدنيا؟ ألا بذكر الله تطمئن القلوب.